حيا الله اهل الموصل، واليوم احنا بضيافه مطعم كشتة البدوي. يا مطعم كشتة البدوي، يا مطعم كشتة البدوي، واحلى رماش لاهل الموصل وبرعاية مطعم كشتة البدوي. سوي like. حيا الله. احنا وين؟ قولوا بالموصل. احنا وين؟ بالموصل. احنا وين؟ بالموصل. واحلى رماش لاهل الموصل.